السلام عليكم اخواني الاعزاء، تحيه مجدده. من بعد ما درنا واحد الديماراج ديال موتور اسانكرون تريفازي باغ اليميناسيون دي ريزيستانس، كنجيكم اليوم بدرس الثاني اللي هو ديماراج دان موتور تريفازي اسانكرون باغ ان غراداتور دو طونسيون. ديماراج باغ غراداتور. Démarrage d'un moteur asynchrone triphasé par l'intermédiaire d'un grattateur qui provoque la montée progressive de la tension. Montée progressive de la tension. Dans ce cas, pour réduire l'intensité, اللي هي I, ou bien شدة التيار الكهربائي، باش نقصوها في الديبي ديال الديماراج كما كنديروا في ليليميناسيون ديال لي ريزيستانس. في داك الديماراج تنديروها حتى هنايا بالنسبه للكراداتور اللي هو تنقصوا من شدة التيار الكهربائي بوندون لو ديماراج دان موتور اسانكرون. غنعطيو واحد سيركوي دو بويسونس، ان سيركوي دو بويسونس لهاد الديماراج هذا اللي هو غنعطيو هنا على طونسيون لا طونسيون دو ريزو هي هادي alimenté par un sectionneur. Voilà, sectionneur يا إما تيكون porte visible L1 L2 L3. نسميوه Q1. Voilà, Q1 ها اللي تيريستور. عندنا هنا جروب ديال لي تيريستور اللي هو اون فوا كنجمعو دو تيريستور كتعطينا ان ترياك. تيريستور هذا هو السامبول ديالو بحال هاد الشكل هذا. عندنا ا اي ا اي كا، عندنا بي لا طونسيون اي ا بي اللي هو تيريستور. السامبول ديالو هو هذا. عندنا الكوليكتور، عندنا ليميتور الكوليكتور ولا باز. بون نكملوا على الديما على السيركوي دو بويسونس ديالنا. فوالا هذا موتور تريفازي، الكاركاس ديالو بشال لاماس اي في دو في. هذا هو السيركوي دو بويسونس بور ان ديماراج بار ان غراداتور. غنعطيو واحد السيركوي دو كوموند اللي هو على هذا الشكل. سيركوي دو كوموند عندنا l'alimentation réseau L1 L2 L3 اللي هو بطبيعة الحال كما كنديرو بروتيكسيون ديال البويسونس اللي هو Q1
يا اما تيكون ان سيكسيونور ولا بورت فيزيبل. تنعطيو الكونتاكتور KM1. من KM1 كنعطيو لو رولي تيرميك اللي هو بروتيكسيون ديال الموتور. من الرولي تيرميك تيمشي اون اباغاي هادي هي 1 3 L1 L2 L3 T1 T2 T3 1 2 3 4 5 6. هذا هو الكراداتور. هذا F1. من هنا كنعطيو الموتور ديالنا M تريفازي لاماس كركاس. Voilà. Circuit de puissance pour un démarrage par gradateur. غادي نعطيو واحد السيركويت كوموند F1. هذا F2 اللي هو 95 96 اللي هو رولي تيرميك بروتيكسيون ديال الموتور. عندنا S0 اللي هو بوطون داري 1 2. بوطون مارش اللي هو S1 والمانتيان 13 14 ديال KM1. كتمشي لابوبين بطبيعة الحال A1 A2. هذا لا سورتي ديال لابوبين يا اما كنعطيوها ان نوتر او لا كنعطيوها ان نوتر فيزيبل اللي هو F3. كنزيدو هنا من 96 واحد الكونتاكت اللي هو اوفير ان او اللي هو بوطون تورنو. تا هو بحال البوطون داري غير هذا تورنو. بون هذا هو السيركو. هذا هو السيركوي دو كوموند سيركوي دو بويسونس بوغ ان ديماراج ديال ان موتور un seul sens par un gradateur. لهذا نكون انتهينا هذا الدرس هذا. حتى الدرس المقبل ان شاء الله نقدروا نعطيو لي ايتود لي كومبوزونت الكترونيك باغ اكزومبل لا ريزيستانس لي كود كولور ديالهم لي تيريستور لي ترانزستور لي ديود اكسيتيرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.